The Big Benny Show. أقول وقد ناحت بقربي شيماءة، أيا جارة لو تشعرين بحالي، بلا وريث بقيت لحالي يا بي. ماذا؟ بغدودة تعمم عجلود كلهم يعملوا لايكات لصوري. ماذا؟ شنو يقولون عني ها؟ اسمع، ترى كله إلا هذا الموضوع طعم اللي أقول عليه، والله العظيم. حسنا شيماء، أخبريني شنو المشكلة؟ طول عمري أنزل صورة أخذ آلاف اللايكات والإعجابات، هذه الصورة ما عدت 100. تنزلين صورك تأخذ إعجابات من الناس وأنا بارفع ما تحطي لي. حسنا أكملي. أنت ترضى أن قتادة تأخذ لايكات وإعجابات أكثر مني؟ استغفر الله، أعوذ بالله، أكيد لا أقبل. والله ما أدري شنو اللي صار، إنسانة تسمن شوي ما يجيها إعجابات. سمنانة؟ ايش قد وقت منفوخة بهذا الشكل شيماء؟ تأخرت 4 شهور. الحمد لله يا رب، وأخيرا أصبح عندي وريث، ذرية تتكمل. شيماء ألف مبروك، أنت حامل. شيماء، شيماء، أبو قتادة، أبو شدد، اطلب الطبيب. شيماء.